حكم التكبير المقيد بعد الصلوات، وهل يقدمه الإنسان على الأذكار المشروعة أم يبدأ بالأذكار أولا؟ ليس فيما نعلم للتكبير المعتاد دبر الصلوات في أيام العيد ليس له وقت محدود في السنة، وإنما التكبير هو من شعار هذه الأيام. بل أعتقد أن تقييدها بدبر الصلوات أمر حادث لم يكن في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلذلك يكون الجواب البدهي أن تقديم الأذكار المعروفة دبر الصلوات هو السنة، أما التكبير فيجوز له في كل وقت. في صيف يعني في التكبير لصلاة العيد عندي حتى بعد الصلاة ما في تكبير في المسجد، هل هذا يعني أنا منعت التكبير درءا لكي لا يكبروا مع بعضهم بعضا؟ أنا أعرف أنه هناك في روايات أثر أنه يجوز التكبير في العيدين، لكن أمنع هذا التكبير، أقول لهم حتى يطبقوا السنة في المجيء يعني خارج المسجد. والذي أعرفه أن التكبير في العيدين يختلف أحدهما عن الآخر. التكبير في عيد الفطر ينتهي بالصلاة، أما التكبير في عيد الأضحى أيام العيد الأربعة كلها موضع للتكبير. ثم هذا التكبير السنة فيه خلاف السنة الغالبة في الأذكار، حيث أن السنة الغالبة في الأذكار هو الإسرار وليس الإجهار، ولكن هناك مواطن استثنيت فيها هذه السنة فجعل الإجهار فيها هو الشرع. من هذا القبيل تكبيرات العيدين مع بيان التفريق الذي ذكرته آنفا. إيش هذا؟ المقصود تكبير في عيد الأضحى في كل أيام العيد الأربعة وجهرا وليس سرا، ولكن ليس من السنة تخصيص دبر الصلوات بتكبير العيد، وإنما كل ساعة من ساعات أيام العيد الأربعة يشرع فيها الجهر بالتكبير. أما التخصيص بدبر الصلاة هذا الذي ليس له أصل، وحين ذاك لا ينبغي نحن أن نعالج الداء بالداء، أي إذا كان الناس التزموا التكبير وجهرا دبر الصلوات وأن هذا ليس له أصل في السنة، فنحن ما ننهاهم لأنهم التزموا، وإنما ننهاهم لأنهم أعرضوا عن التكبير في كل الأوقات وخصصوا هذا الوقت الذي هو دبر الصلاة بالتكبير. هذا التخصيص هو الذي ليس له أصل، فنقول لهم كبروا واجهروا بالتكبير في كل أيام العيد، قبل الصلاة، بعد الصلاة، بين الصلوات، ليلا نهارا وهكذا. هذا هو الجواب عما سألت. يعني يجوز هنا حتى قبل إقامة الصلاة أن يكبر كل الأوقات بدون التزام شيء معين، كل الأوقات، لأن هذه ظاهرة إسلامية نادرة في كل أيام السنة، فكل ذكر يتبع فيه ما ورد سرا سرا، جهرا جهرا. مثلا التلبية في الحج وفي العمرة السنة فيها ورفع الصوت، وليس فقط رفع الصوت بل والمبالغة في رفع الصوت
ولذلك جاء في بعض الأحاديث الصحيحة أن الصحابة رضوان الله عليهم حينما حجوا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما يقول أنس بن مالك كانوا يصرخون بالتلبية صراخا حتى في رواية أخرى بحت أصواتهم حينما وصلوا إلى الروحاء. هذا خلاف الأصل. الأصل في الأذكار كلها هو الإصرار والخفض، لكن التلبية في الحج وكذلك التكبير في العيد خلاف هذا الأصل. ولذلك جاء فيما يتعلق بالتلبية في الحج حينما سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن أفضل الحج قال أفضل الحج السج والعج. السج والعج، السج هو الذبح والنحر، والعج هو العجيج، هو رفع الصوت بالتلبية. ثم والشيء بالشيء يذكر كما يقال. ولفت النظر أن التلبية لا يقتصر عليها فقط في الحج أو العمرة، بل فقد كانوا أيضا يهللون، أيضا إذا هللوا في الحج فإنما يرفعون أصواتهم. هذا خاص بالحج ومثله العمرة. مع أنه قد جاء في الصحيحين من رواية أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قافلا من سفر له، فكان أصحابه كلما علوا شرفا رفعوا أصواتهم، وإذا هبطوا واديا رفعوا أصواتهم. فقال لهم عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم، إن من تدعون ليس بأصم ولا غائب، إن من تدعون أقرب إلى أحدكم من عنق راحلته إليه، إنما تدعون سميعا بصيرا. فالشاهد أنه عليه السلام أنكر عليهم في هذا السفر رفعهم أصواتهم بالتسبيح والتكبير. التسبيح إذا هبطوا واديا، والتكبير إذا علوا شرفا. يلفت نظرهم إلى أن الأصل هو عدم الرفع، ويقول: ارفقوا بأنفسكم، اربعوا بأنفسكم، إن من تدعون ليس بأصم ولا غائب، إلى آخر الحديث. فهل يطبق هذا الأصل في ذاك الفرع وهو التلبية جهرا والتهليل جهرا في الحج والعمرة؟ الجواب لا. هذا هو مقتضى الاتباع الخالص السليم من كل شوائب الشرك في الرسالة، تماما كما نصلي الصلوات الخمس بعضها سر وبعضها جهر وبعضها سر وجهر أو جهر وسر. لما؟ ويسلم تسليما. هكذا علمنا وهكذا وصلنا، فما علينا إلا الاتباع. ولذلك قيل: وكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف. غيره. التكبير من حين ثبوت دخول الشهر، إما بإكمال رمضان 30، وإما بقيام البينة وإعلان دخول الشهر من قبل ولاة الأمور. والتكبير
وبعد فهذا يقول: ما الحكم في التكبير الجماعي يوم العيد من بين صلاة الفجر إلى صلاة العيد؟ السنة في التكبير يوم العيد وأيام التشريق وكذلك بقية الأذكار أن يذكر الإنسان ربه وحده، كما ذكر أنس بن مالك رضي الله عنه عن الصحابة أنهم كانوا مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الحج، فمنهم المكبر فمنهم الملبي ومنهم المكبر ومنهم المهلل، فكل إنسان يذكر الله وحده ولا يكبرون أو يسبحون بصوت واحد. نعم. فضيلة الشيخ، ما حكم التكبير الجماعي في صلاة العيدين والتلبية الجماعية؟ نعم. أما التلبية فلا شك أن المشروع أن يلبي كل إنسان عن نفسه، لأن الصحابة رضي الله عنهم ذكروا أنهم كانوا مع الرسول صلى الله عليه وسلم، فمنهم الملبي ومنهم المكبر ومنهم المهلل، ويسمع بعضهم بعضا، ولا كانوا يتفقون على شيء معين. وأما التكبير الجماعي في أيام العيدين فالذي يظهر لي من السنة أن كل إنسان يكبر لنفسه ولا يكبرون جميعا، لأنه لو كان التكبير الجماعي مشروعا لكان الصحابة ينصون على ذلك نصا صريحا بينا. وأما ما جاء في حديث أم عطية يكبر النساء بتكبيرهم، فالمراد أنهم يكبرون مع التكبير لا بصوت واحد، لأن النساء من المعلوم أنهن لا يرفعن أصواتهن وإنما يكبرن سرا. وعلى هذا فيكون ظاهر السنة في التكبيرات في انتظار صلاة العيد أن كل إنسان يكبر لنفسه. شيخ، توجد ظاهرة وهي يوم العيد قبل الصلاة التكبير يكون جماعي ويكون بالميكروفون، كذلك أيام التشريق بعد الصلوات يكون بالميكروفون جماعي. نعم جماعي، وقياسا على الأذان يقول. عليش؟ قياسا على الأذان يمسك الميكروفون الأذان؟ يقيسوه على الأذان. الأذان؟ أي نعم، طلبنا مشروع استخدام الميكروفون فيه، يستخدم التكبير بعد الصلوات الميكروفون فيه. ما أدري في باس. التكبير في 10 ذي الحجة ليس مقيدا بأدبار الصلوات. نعم. وكذلك في ليلة العيد، عيد الفطر، ليس مقيدا بأدبار الصلوات. نعم. فكونهم يقيدونه بأدبار الصلوات فيه نظر، ثم كونهم يجعلونه جماعيا فيه نظر أيضا، لأنه خلاف عادة السلف، وكونهم يظهرونه على المناير أيضا فيه نظر. فهذه 3 أمور كلها فيها نظر. والمشروع في أدبار الصلوات أن تأتي بالأذكار المعروفة المعهودة، ثم إذا فرغت كبر. وكذلك المشروع أن لا يكبر الناس جميعا، بل كل يكبر لوحده. هذا هو المشروع، كما في حديث أنس أنهم كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم فمنهم المهل ومنهم المكبر، ولم يكونوا على حال واحد. عليكم السلام. وروي أنه صلى الله عليه وسلم كان يكبر من صلاة الفجر يوم عرفة إلى العصر من آخر أيام التشريق. تكبير مشروع في الأيام المعلومات والأيام المعدودات. يذكر الله في أيام ويذكر الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. هذه أيام العشر، فيبدأ التكبير المطلق من دخول العشر، 10 ذي الحجة، وينتهي في حق غير الحجاج بفجر يوم عرفة. ويبدأ التكبير المقيد في أدبار الفرائض في جماعة من فجر الجمعة إلى عصر يوم 13 آخر أيام التشريق. هذا كله أيام التكبير المقيد، وذلك في قوله تعالى: اذكروا الله في أيام معدودات. فالمعلومات هي أيام العشر، والمعدودات
هي أيام التشريق. وأما بالنسبة للحاج فهم يلبون من حين يحرمون، يشتغلون بالتلبية إلى أن يرموا جمرة العقبة صباح يوم العيد، فيبدأ التكبير المقيد في حقهم من ظهر يوم النحر إلى آخر أيام التشريق. نعم. وروي أنه كان يكبر أيام التشريق: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، بعد كل فريضة في جماعة، يصليها في جماعة. أما إذا صلى منفردا فلا يشرع التكبير، إنما هذا يشرع إذا صلى في جماعة صلاة الفريضة. وصفته شفعا: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. نعم. هنا السائل يقول: لما قال فكبر الناس تكبيرة، ألا يدل على التكبير الجماعي؟ لا ما يدل، ما فيه يعني أنهم لأنها يعني يقولون مقابلة الجمع بالجمع تقتضي قسمها حال، يعني أنه إذا أضيف إلى الناس يعني شيء ما يقال أنهم مجتمعين، وإنما يعني معناه كل حصل منه ذلك. لكن مثل ما يقال أن الناس يسبحون بعد الصلاة، يسبحون بعد الصلاة، يسبحون وتهللون دبر كل صلاة، ليس مقصود ذلك أنه بصوت جماعي. نعم. ما هي صيغة التكبير في العيدين؟ وهل يجوز التكبير الجماعي بصوت واحد؟ التكبير: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، أو يهلل: الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، مثل الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. كل هذا مشروع في عيد الفطر بعد غروب الشمس إلى الفراغ من الخطبة، وفي الأضحى من دخول شهر الحجة إلى نهاية أيام التشريق 13 يوم، من أول الحجة إلى غروب الشمس من اليوم 13، كلها تكبير. ولكن في أيام التشريق وفي يوم عرفة والعيد يكون فيه التكبير المطلق والمقيد: أدبار الصلوات والمطلق في جميع الأوقات، في يوم العرفة ويوم النحر وأيام التشريق الثلاثة يجتمع فيها المطلق والمقيد. أما ما قبل عرفة فهو مطلق في الليل والنهار، هذا هو السنة. أما التكبير الجماعي فهو غير مشروع، بدعة، كون يتكلموا بصوت واحد هذا بدعة غير مشروع. أحسن الله إليكم سماحة الشيخ.